البطولة تمنها حياة، حياة بتغيب وحياة بتتولد، لكن البطولة بتعيش ما بتغيب، بتتولد مع كل شهيد، بتبني أرض، بتبني حلم، بتمحي يأس، بتحقق أمل، بتقوي قدرة وطن وعزيمة جيش بيصون كل شبر من أرضها. عاشت روح الشهيد بفخر واعتزاز، عاشت لكل مصر، عاشت في قلوب الناس. التاسع من مارس يوم الشهيد ويبقى الأثر.